عشان تخش في مرحلة الكيتوسيس لازم جسمك يعتمد على الدهون في الطاقة، وعشان تخس لازم تتبع نظام الأكل اللي هنتكلم عليه النهاردة بالتفصيل، اللي هو طبعا في كيتو دايت. يعني هل في أكل معين لازم أكله عشان أخش في مرحلة الكيتوسيس؟ طبعا، لأن المرحلة دي مش سهلة على الجسم إن هو يخش فيها بسهولة. المرحلة دي بتعتمد زي ما قلنا على الدهون في الطاقة كبديل للسكر، وهي انك تقلل السكر ل 5% او 50 جرام صافي من الكربوهيدرات من كل السعرات الحرارية. تعالوا النهاردة يا جماعة نتعرف على نوعيات الاكل اللي فيها سكر قليل، واللي هي بدورها بتمد الجسم بجميع العناصر والمعادن اللي هتفيدك برضو في الكيتو دايت. وهنعرف برضو ايه الاكلات اللي المفروض اللي احنا نتجنبها. غير كده كمان هنعمل دايت كده مع بعض فقط كمثال، ومش اي حد يستخدمه من فضلكم. ده غير بعض التساؤلات اللي هجاوب عليها النهارده. ولو عايز تعرف ايه هو الكيتو دايت بالتفصيل، يا ريت ان انت تخش على الحلقه اللي هي هتبان هنا دلوقتي. يلا خليك معايا وتابعني لحد الاخر، ولو لسه ما اشتركتش يلا اشترك معايا النهارده وفعل الجرس عشان يوصلك كل حاجه جديده مني. وما تنساش تشير الحلقه مع اصحابك وحبايبك وكل الناس اللي حواليك ومعارفك. جاهز؟ يلا بينا. الاكل بجميع انواعه يا جماعه زي ما عرفنا قبل كده ان في جميع العناصر من النشويات والدهون والبروتين، وكل ما كانت الاكلات اللي هتعتمد عليها فيها نشويات قليله جدا ودهون كتيره وبروتين معتدل، هتبقى دي الامثل في انك تبتدي الكيتو دايت. زي مثلا البيض، الاجبان، زيت الزيتون، الزبده الخاليه من الزيوت المصنعه زي المارجرين، الافوكادو واللوز وعين الجمل واللحوم الحمراء بس مش قوي، والاسماك الدهنيه زي السلمون والتونه، والدجاج وخاصه الاوراق. كل اللي احنا ذكرناه ده قيمه الكربوهيدرات الصافيه لل100 جرام ما تعديش ال1 جرام يا جماعه. اللي احنا ذكرناه ده اساسيات الكيتو دايت، لكن في بعض الناس اللي بتحب الخضار مش بتقدر تستغنى عنه. تعالوا اقول لكم النهارده الخضار المسموح بيه في الكيتو دايت واللي هيخليك لسه في مرحله الكيتوسيس. عندنا مثلا الطماطم، الخيار، الزيتون، الباذنجان، الخس، القرنبيط، الفلفل بجميع انواعه والوانه، الكوسه، السبانخ، الفاصوليا الخضراء، اللفت، كرومب او الملفوف، ورق العنب بس من غير رز. كل اللي احنا ذكرناه يا جماعه من الخضروات ما يعديش ال1 ل4 جرام لكل 100 جرام منه. الناس طبعا اللي بتحب المحاشي مش نسيك، تقدر من خلال القرنبيط تعمل بيه احلى حشو للمحشي زي الرز بالظبط ويمكن اجمل كمان. عايزك تتابعني على الانستجرام على TheNutritionistMD عشان هعمل لك الوصفة دي خلال يومين. خلي بالك ان مش كل الخضار ينفع في كيتو دايت. يعني مثلا الخضروات اللي بتنمو تحت الارض زي مثلا الجزر، البصل، الشمندر، اللفت الاصفر، البطاطس، البطاطا الحلوة والفول والبقوليات، كل الاطعمة دي خلي بالك ان فيها نسب نشويات عالية اللي بتتراوح بين 7 ل 15 جرام في ال100 جرام، ودي نسبة كبيرة جدا ممكن تطلعك بره الكيتو دايت. طبعا كل الفواكه بجميع انواعها بيبقى فيها نسب عالية جدا من الكربوهيدرات، واللي بتتراوح من بين 3 ل 20 جرام كربوهيدرات. من الاكلات او الاطعمة الممنوعة منعا باتا عشان صحتك مش عشان بس الكيتو دايت، اللحوم المصنعة زي البرجر، السوسيس او السجق، اللانشون، بولو بيف، كل انواع اللحوم الجاهزة. وطبعا في من الزيوت اللي بيتعالج هيدروجينيا وبيحتوي على زيوت ضاره مشبعه زي مثلا زيت السمسم، زيت الصويا، زيت الذره، السمن النباتي، الزيوت النباتيه وبجميع انواعها. طبعا ده غير ان الالبان والعصاير والمايونيز والمعلبات واللي بيبقى فيها مواد حافظه وسكريات اضافيه، طبعا الكاتشب والبسكويت والشوكولاته والشيبسي، كل ده ممنوع في الكيتو دايت. ده غير ان هو ممكن اصلا يطلعك بره النظام، الا انه ممكن يعرض جسمك لاخطار بعد كده. خلي بالك ان صافي الكربوهيدرات ده هو النسبة الصافية بعد طرح الالياف والسكريات الكحولية من مجموع الكربوهيدرات الاجمالية، فبيديك الصافي بتاع الكربوهيدرات زي المثل اللي قدامك ده على الشاشة، وهو اننا طرحنا ال6 جرام الياف 1 جرام سكر كحولي فادانا صافي 1 جرام كربوهيدرات في المجموعة كلها. نعمل مثال دايت لواحد وزنه 100 كيلو، محتاج قد ايه الشخص ده عشان يخس؟
طبعا يا جماعه ما تنسوش ان كل شخص مختلف في نشاطاته، بس لو افترضنا ان الشخص ده مش رياضي خالص واخره ان هو بيحرك ايده عشان يجيب الريموت من على الكنبه، الشخص ده في الغالب يا جماعه هيحتاج من حوالي 1500 ل 1800 سعر حراري عشان يوصل لمعدل وزن 90 كيلو على مدار شهر او شهر ونص. لو انتوا فاكرين التوزيعه بتاعتنا بتاعه الكيتو دايت، ايوه مظبوط، 5% نشويات، 70% دهون، و25% بروتين من ال 1500 سعر حراري اللي احنا اتكلمنا عليهم. هيحصل ايه؟ تعالوا نشوف مع بعض. الشخص ده في الغالب هيحتاج حوالي 75 كالوري نشويات، 1125 كالوري دهون، و375 كالوري بروتين، وده بالتالي هيبقى الدايت بتاعه. في الفطار هيبقى عدد 2 بيضة مسلوقة زائد واحدة افوكادو زائد قطعة جبنة رومي. الغدا هيبقى عدد 3 اوراق دجاج زائد 40 حبة لوز زائد طبق سبانخ حوالي 100 جرام. عشاء بس علبة تونة بزيت الزيتون. وزي ما انتم شايفين حاولنا على قد ما نقدر نحط الدهون المفيدة زي زيت الزيتون والبيض والافوكادو واللوز، وبعدنا تماما عن كل الاكلات الغير صحية اللي احنا اتكلمنا عليهم في الاول. وده طبعا يا جماعة عشان نحافظ على جسمنا قبل اي شيء من اي امراض اللي ممكن تجيلنا من خلال الدهون المشبعة اللي مش مفيدة خالص للجسم. وطبعا قدرنا نحافظ على نسبة البروتين في الجسم للشخص اللي وزنه 100 كيلو. لو حسبت معايا من كل اللي احنا اتكلمنا فيه هتلاقي ان البروتين للشخص الغير رياضي هتلاحظ ان هو من حوالي 95 ل 100 جرام بروتين، واللي بننصح بيه ان البروتين ما يزيدش عن 1 جرام لكل كيلو جرام للشخص الغير رياضي. خلي بالكم يا جماعة لما تحسبوا الدايت بتاعكم لان البروتين ما يزيدش عن النسبة دي، انه لو زاد هيطلعك بره عملية الكيتوسيس تماما. كده اتعرفنا يا جماعة عن الاكلات الممنوعة والاكلات اللي تنفع في كيتو دايت. تعالوا بقى نتعرف على بعض الاسئلة الشائعة عن الكيتو دايت واللي بتيجي اكتر في دماغكم. طبعا كان نفسك اقول لك طبعا، بس مع الاسف ما ينفعش، لان ببساطة البيبسي دايت بيتحط عليه بعض المواد الشبيهة بالسكر العادي اللي بتديله طعم مسكر شوية، وده ببساطة ممكن يزود السكر ويمنع حدوث عملية الكيتوسيس في جسمك. بعض الجبن زي الجبن الرومي، شيدر، إدام، جودة، موزاريلا، كيري، كل ده مسموح في الكيتو دايت. أهم حاجة إنها ما يبقاش فيها زيوت مهدرجة، مش مضاف عليها الكربوهيدرات ولا سكر ولا النشا، وده باختصار تقدر تقراه على الغلاف بتاع المنتج نفسه. خلي بالكم يا جماعة ان مع التقدم في العمر معدل الحرق بيقل، وبالتالي في ناس كتيرة بتتبع الكيتو دايت ومش بتخس، وده لانهم بياكلوا وجبات خفيفة بين الوجبات الاساسية. ده بيخلي الجسم بيخزن جلايكوجين، ده غير طبعا ان معدل الحرق بتاع الجسم بيكون بطيء، فبالتالي الجسم هيخزن طاقة من الجلايكوجين وهيخس ببطء. وعشان كده الصيام المتقطع يا جماعة مع الكيتو دايت بيساعد كتير جدا على التخلص من الوزن الزائد وبسرعة. وياريت تتفرج على الفيديو اللي هيظهر في اخر الحلقة بتاع الصيام المتقطع عشان تعرف كل حاجة عن الكيتو دايت مع الصيام المتقطع برضه. الشاي والقهوة عادي جدا مع الكيتو دايت، لكن طبعا تجنب اضافة اي مواد سكرية او البان عليهم. هنتكلم في الحلقة الجاية يا جماعة عن بعض اثار الكيتو دايت في بداية مراحل الدايت وازاي ان انت تقدر تتغلب عليها. ولو حسيت باي اعراض قبل ما ندخل في الحلقة اللي جاية وانت ماشي على نظام الكيتو دايت، ياريت تسيبها تحت في التعليق وهرد عليك وهقولك باختصار ازاي تتغلب عليها. يلا ما تنسوش لو عجبتكم الحلقة دي ياريت تدوس على علامة اللايك، تشترك معايا لو لسه ما اشتركتش، وياريت تشير الحلقة دي مع اصحابك ومعارفك من خلال ايقونة الشير الموجودة تحت صباعي هنا بالظبط. المرة الجاية هجاوب على اسئلة برضو اكتر، ولكن حبيت ان انا اعرض اهم الاسئلة اللي بتدور في دماغك علشان تكون الحلقة دي مفيدة على قد ما اقدر. والى اللقاء.